ανοίξω τον μπαμπά. عزك سر وليدي كل ما نشوف هذا الطفل ما تفكر باباك الله يرحمه يشبه الجدو بزاف ايه كان سبع شارك مع بابا في الطورة وكان واحد من المجاهدين الكبار الامرار كان اللي ماتوا من اجل الجزائر ايه والخوا ديالنا اليوم تنكروا كل هاد الناس وما رعوا لا حشرة ولا تاريخ هالو هالو ايه ايه اليوم شكون وقتها حاضر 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 لا تسمعي لا تسمعي عمر مثلا ما يولي علاش ياك لاباس القيد ديال المنطقه الحدوديه راهو تبدل وجابوا لنا واحد ما يعرف فيها لا باباه ولا يماه وراهو ماشي لعندنا قول ارسل عمر قول له يغاول يغاول يدخل يدخل دابا اجي زرب روح دار عمر قول لهم يعيطوا خالته قول له دخل دابا راه القيامه نايضه قيام علينا عمر خالتي عيش الحقد قيام علينا خالتي خالتي عيشة خالتي عيشة عمر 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 خالتي عيشة عمر خالتي القيام علينا قولنا ولدي قولي شكاين خالتي قالك عمي اسماعيل عيط لعمر راه دخل تقول له يدخل في الساح بردي ولدي ولدي بردي يدخل قول له يدخل في الساعه صيفطيه لي اقول له الحدود راها مقلوبه واه اختي والله يخليك صيفطي لي هاني جايه هاني جايه كابورال واش تهدا قم بالواجب حمي الحدود ف هذاك غير طفل يا حضره غير طفل ما يهمنيش سيطان مورد ف هذا غير عمر حرمت اديوه Ah!
البلد عليك ولدي الهوار. يلا راه مشى الحال، ترك والديك يتقلقوا عليك. يلا موت الله يهديك. عمر مات الله يرحمه، مات الله يرحمه، مات الله يرحمه. عايشين وتحبين، عايشين.